السلام عليكم البنات، اش راكم؟ لاباس؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تعجبكم وما كنتش طولت عليكم البنات. كيما راكم تشوفوا البنات هنا، اول حاجة درتها اليوم من خرجت البنات رحت ديتكم المحلات تاع في ولاية غليزان. كاش اللي ما تعرفش زعما المحلات تاع سيدي عابد البنات. هنايا صورت لكم البنات الفيديو الاول وقلتوا لي عاودي صورينا جديد. اني لقيت البنات جديد، يعني كاين واحد الجلاليب راهم جايبينهم البنات وراهم دايرين حاله، جايين تاع دا البنات. جيت المحل اللي مولف نشري من عنده، mais ما لقيتش عنده البنات. هنايا ما راهي تشوف في هادو البعيات parce que هنا جداتي قالت لها شري لي، رانا غير نختاروا لها البنات. L'essentiel انا غادي نصور لكم صوالح وتبعوا معايا الفيديو البنات. هنا اول حاجة اللي قعدنا نختاروا لجدتي هنايا في هادو البدعيات البنات، هادو تاع كبارات، يعني يلبسوهم من 60 عام 70 هكا، يلبسوهم شابين بزاف ومقطنين ويدفوا البنات. فيهم هادو، شوفوا ال motif تاعهم كيفاش يجي داير، و même فيهم شحال من couleur وكل وحده وكيفاش مخدومة البنات. يعني هنا كنا نختاروا لها في la couleur وكنا نشوفوا لها في زعما est-ce que يدفوا ولا لا لا البنات. كيما راكم تشوفوا فيهم ال bleu، فيهم ال rose، فيهم البيج، فيهم grenat، يعني فيهم les couleurs شابين البنات. وهنايا ما كانت تختار، انا قعدت نصور لكم البنات في هادو البيجامات parce que عجبوني بالبزاف. البنات البدعيات يديروا 250، هادو البيجامات 270 ويخليهم لكم 250 240، بصح شابين، يعني ماهوش خسارة في الدراهم، شابين بزاف يدفوكم في هذا الشتاء. شوفوا فيهم les couleurs، يعني انا نرفد لكم باش تشوفوا les couleurs اللي فيهم البنات. فيهم هذاك ال rose في الكروفات، فيهم ال gris، فيهم ال bleu، فيهم البيج، فيهم ال marron، يعني les couleurs شابين بزاف و même هما شابين، وماهمش غاليين بزاف البنات، ملاح لهادو الشتا. وهذه روبا ولا بدعيه، مهم لقيتها دير البنات 270 يخليك 250، فيها les couleurs، فيها ال grenat، فيها ال gris، فيها ال bleu، وفيها الموتارد البنات. وهادو هما الجلاليب البنات اللي قلت لكم عليهم البنات. ما تشوفهمش كيما هكا تحسبوهم الجلاليب هذوك تاع، يعني تاع تحسبوهم كيما تاع الرجالة، بصح هما شابين بزاف. شوفوا من بعد في الدخلة، شوفوا كيفاش دايرين البنات. فيهم شحال من موديل، هذاك الموديل اللي وريته لكم في الدخلة البنات، وكاين هذا الموديل، وكاين هذه ال gris، كاين هذا ال rose، يعني كل وحده والموديل تاعها، يعني انتي واش تبغي وانتي واش تختاري. L'essentiel انا غادي نقول لكم على ال prix وانتم شوفوا. هذه دير normalement 450، هذه grenat البنات، وهذه ال gris مع ال rose دير 350. شوفوا كيفاش جاية في الدراع، الزواق تاعها. وهذه في ال rose، شوفوا ال motif تاعها كيفاش داير، يجي غير في اليد هنا شوية وفي الزر شوف كيفاش مخدوم. وهذه الموتارد دير 570 البنات ويخلي لك منها 550. شوفوا كيفاش مخدومة، هي الشابة كاع فيهم الموتارد البنات. وكاين هذيك البنات الجلالي فيهم كاع les couleurs تاني، كي تاع 450 ولا 350 ولا 550 كاع فيهم les couleurs، بصح يعني الغالية باينة بلي مليحة كاع عليهم. وهادو البنات هادو تاع سواري اللي تحب زعما تشري ولا حاجة، هادي دير 4 مليون و450. هادي تاني الروبا البنات غير ما يشتبالكم، تاني راهي دايرة حاله، فيهم كاع les couleurs البنات. كاين في ال noir، في ال rose، لا في ال noir، في ال grenat، وفي ال vert، و normalement في ال bleu. البنات غير ما بانت لكمش، تجي فيها واحد السبته هنايا في الوسط، بصح ما كانش باينة غاية. وكاين هادو الملايات البنات بغيت نوريهم لكم، يديروا normalement مليون، مليون و200 ولا، وكاين تاع 800، كاين تاع 900 البنات، ما عقلتش بزاف على les prix. شوفوا كيفاش دايرين البنات، كل وحده وكيفاش مخدومة. وهادو الجلاليب رخاص البنات يديروا غير 420 ولا 450، يعني تاع دايما تلبسيهم، جايين هكا كل col roulé منا وكامل. وكاين هادو البنات تاني تسحقوهم في les soirées كيما هكا، تكون عندكم مناسبة ولا حاجة. هذه ال noir البنات اللي راهي منا، دير مليون normalement ولا مليون ومية البنات ال noir. وهذه ال bleu البنات مع هذه اللي راهي حداها، هادو يديروا 850 البنات. غادي نوري لكم وحدهم على جهة كيما راكم تشوفوا. هادو هما هادو في زوج البنات يديروا 850. شوفوا ال bleu كيفاش دايرة، هي فيهم كاع ال bleu شابه، جاية من تحت كي شغل large، وفي اليدين شوفوا كيفاش مخدومة شابه بالبزاف، يعني مليحة لكامل المناسبات. قلت لكم البنات دير 850. وهادو البيجامات البنات يعني تاع دار يديروا 250 البنات، 270 normalement كي من هكا. هادو هما les motifs اللي فيهم و les couleurs اللي فيهم. هادو هما البنات. وكاين هادو اللي الفوق حبيت نصور لكم غير هكا peignoirات deux pièces، يديروا كاين تاع 550 وكاين تاع 650. هادو هما البنات. هنايا من بعد ما كملت من المحلات تاع طراب تاع سيدي عابد البنات، خرجت هنا في الطرابندو، قلت نصور لخواتاتي الحاجة اللي كاينه، يعني القش اللي هم حاطينه تاع الشتا وكامل، كاين بزاف اللي يبغوا يشوفوا. وهنايا كيما راكم تشوفوا كاين plaid، كاين تاع الشتا، كاين تاع دار، كاين كل حاجة البنات. يعني انا نصوركم الحاجة اللي قدرت عليها، وثاني نقول لكم على ال prix اللي عاقلة عليه البنات. هنا هادو les pyjamas وكامل اللي يديروا 250 بهم بال peignoir تاع الشتا تاني، وها كاين هم les couleurs البنات، يعني راهو دايرهم من لهنايا. بصح البنات نقول لكم والله ما عقلت على les prix بزاف، يعني كاين وكاين وكاين البنات. هادو plaid وهادو كامل، هادو يديروا 80 الف البنات. هادو les bottes plaid وكامل كاع يديروا 80 الف البنات، déjà راهي باينه. وكاين البنات هادو تاني les اديداس تاع شاشره وكامل تاع اللي يقراو صغار، يعني 7 سنين، 8 سنين، حتى ل 12 عام، تاني يديروا 80 الف البنات. وكاين هادو يعني جايين كالشال هكا، خمار يعني غليظ بزاف، تبغي ديرة وحده كبيرة على كتافها ولا ديرة كيما تقيسها فوق الخمار ولا حاجه، يديروا البنات 70,000. فيهم كاع les couleurs، فيهم في ال gris، في ال grenat، في الموف، فيهم في الموتارد، يعني تاني فيهم في ال noir، شابين بزاف. déjà ما راهي تشوف فيهم عجبها. وهنايا هادو البيجامات البنات يديروا 120. انا كنت نحوس قد بنتي mais ما لقيتش، قال لي كاين من 11 عام وطلع، 11 عام، 12 عام، 13 عام البنات. بصح شابين 120، بصح شابين بالبزاف، يدفوا البنات. فيهم هادو ال rose وفيهم normalement beige هكا، شابين، فيهم في البيج، فيهم في ال bleu nuit، يعني شابين روعه. وكاين البنات هادو جايين شوية خفاف تاني، قال لي 120، ماشي خفاف بزاف، يديروا كاين في ال rose، كاين في ال bleu كاع. وكاين البنات بغيت نصوركم هنا غير هادو plaid وشناقل كامل، هادو تاع كاين تاع النيلو، كاين تاع عده، كاين تاع يعني كل واحد، كاين اللي يبغي يشري لولاده وكاع. هادو normalement 35,000 ولا كي من هكا، كل وحده وال prix تاعها البنات. وهادو les plaids تاع الشاشره وتاع الشيرات وكاع، كاين تاع 50، كاين تاع 40. هادو البنات يديروا normalement 50 ولا 55، والله ما على بالي، ما عقلتش مشي. وهادو البنات يديروا 47,000، هادو تاع الشي تاع النساء وتاع الشيرات وكاع. وهادو البنات plaid كيما راكم تشوفوا. وهنا البنات هذه la veste لقيتها شابه بزاف، يعني عام، عام ونص، حتى العامين تلبسها، دير البنات 120. شوفوا كي شابه، جاية في ال rose وكاين في الموتارد، كاين في ال grenat normalement. شوفوا شابين بالبزاف بزاف، يعني ما عندك علاه تشيلها حاجة غالية وكاع. شوفوا غير 120 وتبان هيئة و même شابه بالبزاف البنات. هنايا المحل يعني كان مبلع، غير صورت غير كي من هكا وخلاص، يعني الحاجة اللي كاينه. يعني في طرابندو هنايا تلقاو كلشي رخيص البنات، ماشي غالي ولا حاجه. في طرابندو تاع غليزان يعني كلشي رخيص، 70، 60، 80، 120، ما تصيبيش اكثر البنات. وهنايا حبيت نصور لكم البنات هادو الاديداس و les bottes وكاع تاع البنات، هادو ماشي تاع شاشره، كيما هادو يديروا 65 البنات، و les bottes يديروا normalement 120 هكا les bottes، بصح تاع كبارات ماشي تاع صغارات، يعني تاع 12 عام، 13 عام تاني هكا. وهادو les الاديداس كاين تاع 4 سنين، 5 سنين، كاين يديروا 65 البنات، بصح شابين بزاف، ما همش شابين، يعني تفوتي بهم. وهادو هما البنات اللي راني نوريكم فيهم، كيما راكم تشوفوا هادو هما les bottes اللي قلت لكم عليهم. وهنا البنات بغيت نصوركم تاني هادو les vestes البنات، تاني اتما في الطابله تاع طراباندو، دير تاني 120 البنات. كاين هادي ال rose، شوفوا البنات هنايا ما يتحوس تحل لكم la veste باه تشوفوا من الداخل كيفاش نقطنا. دير قلت لكم تاني 120، كاين في ال bleu، كاين في الغوج البنات، فاني شابين بالبزاف البنات ومقطنين، والله العظيم ما غاديش تخسري فيها. تاني قال لي من 3 سنين وطلع، يعني تلقاي 3 سنين، 4 سنين، عامين، normalement عامين، حتى العام، عام ونص كاين، يعني من عام وطلع حتى 4 سنين هكا ولا 5 سنين. وكاين هادو اديداس تاع الشاشره تاني normalement 75 هكا ولا 65 البنات، ماشي غاليين بزاف. وهادو السراويل جابوهم جدد البنات، حطوهم في طرابندو تاع الشيرات، من فيهم normalement كاع les tailles، وثاني وقيله من 3 سنين ونطلع كيما هكا. فيهم شوفوا ثلاثة تاع les modèles، هذا الموديل الثالث البنات، يديروا 75 فاني اللبسه تاعه، شابين بزاف البنات. وكاين هادو les vestes، يعني تريكوات البنات كاع كبار، هادو 12 عام تاني، 13 عام، 14 عام تاني، غير 75. فاني فيهم كاع les couleurs البنات، شوفوا كيفاش دايرين. وكاين تاني تاع صغارات البنات، تاع 3 سنين و4 سنين. شوفوا كاين في الموتارد، كاين في ال rose، وكاع شابين 3 سنين. شوفوا فاني يعني يدفوا في هذا الشتاء، ما همش مواسين، ديري معاهم غير سروال ولا حاجه. وكاين هادو تاع شاشره البنات، هادو بلا veste يديروا 150 البنات، هادو بلا veste، ماهوش بتريكو. وكاين بتريكو البنات، هذا بتريكو يعني يدخل directement، فيه غير سلسلة صغيره، وشوفوا كيفاش مقطن من الداخل البنات. وكاين بلا veste كيما قلت لكم. وكاين هادو البنات، هادو 150 البنات، 3 pièces، سروال و la veste و tricot. وهادو les collants البنات غير 20 mille ولا 25 mille، ماشي غاليين بزاف تاني، كاين من 3 سنين وطلع. وهادو les bottes البنات بغيت نصورها لكم، شوفوا شابين، فيهم كاع les couleurs. هادو يديروا 60,000 البنات ولا خمسة non، لا لا، 70,000 البنات، سمحوا لي parce que ال prix راه يروح لي، راني نتفكر غير بشويه. هادو يديروا 70، كبار، فيهم ال noir، فيهم ال rose، كيما راكم تشوفوا les couleurs راهم كاع قدامكم. وكاين هادو الصغار البنات يديروا 35,000، يعني تاع وحده عندها عام ولا 8 شهور هكا ولا تلبسهم على البرد وخلاص البنات. شوفوا كاين هادو، غادي نوريكم واحد les ballerines. كاين هادو الاديداس البنات، فاني تاع شاشره، يديروا غير 75. شوفوا كيفاش دايرين، كاين في ال noir وكاين في ال marron، يعني تاني من عامين normalement، 3 سنين وروح. وكاين هادو les اديداس البنات يديروا 100 mille، كاع الاديداس هادو يديروا 100 mille البنات. فيهم شحال من موديل هكا، انتيا تختاري الحاجة اللي تبغيها. شوفوا فيهم هذه اللي فيها الغوج، فيها ال rose، فيها هذه اللي جايين كيما كان يعني رافدتها، يعني فيهم شحال من موديل. وكاين هادو ال paire البنات يديروا 50 mille. كاين هذه ال bleu البنات، شابه بزاف بزاف، وكاين ال grenat وكاين ال noir بال gris. شوفوا كيفاش مخدومين شابين، يعني هاي وين ال grenat البنات كيما راكم تشوفوا. وكاين قلت لكم noir بال gris، ما وريتها لكمش mais كان دارقه، بصح شابين كاع noir بال gris. وهنا البنات صورت لكم يعني هادو les vestes، عجبوني، حبيت نصورهم لكم البنات. كاين هادو survêtement يديروا 350، كاين تاع 250 البنات، كاين تاع شيرات وشاشره كيما راكم تشوفوا. وكاين هادو les vestes يديروا 450، كاين في الموتارد، في ال grenat، في ال noir، normalement كاين في ال bleu nuit، بصح شابين بزاف البنات اللي يقراو. البنات واش نقول لكم، هذا هو الفيديو تاع اليوم. نتمنى الفيديو تاع اليوم يعجبكم، ما كنتش طولت عليكم، ونكون يعني درت لكم الحاجة اللي تكونوا باغيينها. والبنات اللي اول مرة تشوف قناتي، نتمنى منك تدخلوا تشتركوا وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. واللي معايا واللي شافوا هذا الفيديو، ما تنساوش les j'aime.